فقوري، نروح للقطعة. يلا مشينا نشوف السمنانات مالاتك الكناريات. يلا مشينا. اطلع قدامي. اطلع. هذا الباب. يلا. يلا على كيفك افتحه، دير بالك لا يطيرن. سد الباب. سد حتى لا يطلع دير بالك. تعال ذا الفقار. فقوري، تشوف السمنانات؟ دير بالك لا تروح لها وين. لا تعال. قندورة مالتك وين؟ فقوري والفقار، قندورة وين مالتك؟ بس نروح وين؟ هاي ما مبيضات. لا تعور وقفه. ضمن السمنات. تعال شوف. الله يعينك. والفقار تعرف بالبيضة هاي مالتهم. دير بالك لا تكسرها. قطع على الميز.
طير يا طائر على أطراف الدنيا، لو فيك تحكي للحبايب شو بني، يا طير يا طير. تعال شوف الباب. اوقف جيب بطلية طول عند اوقف. يلا يا اخوان. تعال سد الباب. يلا إلى حلقة قادمة. لو فيك تحكي للحبايب وحياة ريشاتك البيضة وين وديتها؟ رجعتها؟ ها؟ يلا نرجع للعتاوي. اضحك لك. يلا تعال سد الباب ماله.